السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming. اليوم رجعنا لكم في لعبة جديدة وفيديو جديد بقيادة الاستاذ الوحش. جبنا لكم اياه لانه بصراحة لعبة رعب واسمها لعبة Lock Up، صح؟ Locked Up. Locked Up. صراحة يعني لعبة من كثر ما هي مرعبة بديت اتثأثأ في الاسم، ولكن خلينا ما نطول في الكلام يا جماعة وندخل على طول. طبعا اللعبة هذه يعني من الألعاب اللي بصراحة يعني أنا أعشق إني أنا أشوف بس ما ألعب، ولكن الرجال أصر إنه باغي يلعب له، ف يلا بنشوف وش اللي بيصير. جاهز انت؟ جاهز؟ لكل شخص اللي ايوه وابش. بدينا. قل لي في الغابة. ليش انا في الغابة؟ انزين وابويا الحين وش المطلوب مني انت بالضبط؟ امشي بس سيدا رود. زين ما على اساس الحين هذا شرطي ولا الولد؟ هذا ما في اخر من ده. لا الحين 1908 بعد الغابة. المفروض نحن نروح في هذا البيت. يا شكله هنا الطريق. زين ما في طريق ثاني الا ذا البيت الخايس ذا؟ شكله هو البيت المسكون ترى. حلو. يا يعني نحن بندور هنا في البيت. 200 200. افتح يا حبيبي. ايوه كيف السالفة؟ السالفة انه يريد ينسقون لا مو بعرف. روح في السيارة يمكن؟ يمكن خلينا نشوف. اتوقع في السيارة. يمكن في كاميرا ما كاميرا سوالف، تعرف العاب رعب ستايلاتهم كذا. عادي اذا اعطوك ذاك ال torch الخايس هنا بيست المجزرة. Surprise. هذا ما يركض ليش؟ ما يركض. من هو صار كذا؟ مو ذا مو ذا هو ال torch. قسم بالله صح كلامك. زين ما اعرف كيف اشيله. شليت انا. Okay okay حبيب وال light وبعدين what هذا؟ ايوه من ذي missing child مارثا بيستر last seen Thursday April 12. حلو. Call center police department. هذه لما مسوي لك رقم call center يعني اذا تحصلت تتصل له كنا بطاقة بنك. خلاص الامور طيبة ان شاء الله. هو الكرت الثاني هذا على كيف السالفة؟ ندوره ولا شيء؟ ندوره تقريبا. ماشي ماشي. ويش ندور هذا؟ ويش هذا؟ هو البيت؟ لا هو ذا البيت اللي مقابلنا الحين. Okay اللي خلفنا قصدي. Okay فوش المطلوب منا نسوي بالضبط هذا الصوت؟ ما خلينا نشوف ذا السيارة وش فيه. افتح افتح. ما يفتح، خلي السيارة. هذا ما يا حبيبي اركب. ايه حد هناك. تمزح انت تروح الا بعد. وش ارجع ريوس؟ يا سالفته من سوى لا؟ وش السالفة نروح الا لا؟ قسم بالله انت بتورط. Oh my God. يا اخي لا اخي ما عجبني ذي الحركة والله. تبدين اللعبة. سمعت؟ تمزح لا؟ وصلنا ذاك الطفل اللي في الصورة ترى هو ذاك الطفلة يعني. يا اخي والله العظيم توهم مشغلين اللعبة. ركز ركز يا اخي اذا طلع لي في الوجه لا حلو. هلو والله العظيم ما اريد ما الشكل. ما حد نه ما حد مو ذا لك. خلينا نشوف. خلينا تعال تعال. Okay ما ياخذ ما ياخذ. roll roll. كمل طريقك يا اخي. احس انه بيطلع حد في الشكل. يا ساتر كيف حلو. بعدين تفتح له light. ايه لازم تفتح له light بعدك. لازم حتى يطلع لنا. Okay خلاص سكره. كيف تسكره؟ ما ينفع تسكره. حلو يعني اللعبة يريدك تفتح light. يا خلاص. اوه ايه تو مو نسوي هنا؟ ما فاهم انا. ندور شيء. مو ندوره. خلينا نلعب شطرنج. ايه مفتاح مفتاح. شوف درج، شوف ادراج. ماشي ما يفتح. ما في شيء؟ لا. Okay هذا اللي هنا هنا. Okay قسم بالله ما شله. ايه يمكن هذا اسمه هذا الشنطة. كبس كبس. كيف كبس عاد؟ ضغطت شيء هناك شفت ولا شيء؟ ماشي؟ ماشي ما طلع. ما يكبس هذا، لا يكبس لا يركب. اخوي هذا الجني هنا بيطلع لنا. طبعا يا جماعة اللي ما يعرف نحن جالسين نلعب الحين. والتوقيت في منتصف الليل exactly. يعني لا لا لا، لحظة لحظة، هذا ال box وش هذا؟ إيه يمكن هنا. ايه. وش هنا؟ هذا توبي يقوم الا في الوقع. انا كذا كذا بعد zoom. Okay، هذا الورقة. ايوه، mom and وش مش مانتا من آه. مانتا. بالضبط، هو مانتا توبي يطلع في الوقع. حبيبي والله الصورة صراحة متعوب عليه. سمعت سمعت سكروا الباب. لا. حس يمشي. حس اوي. قسم بالله صوت fresh. مرابع fresh، طلعت بيدي اقول لك الصوت. وانا فار الصوت معي. يا اخوي هذه السالفة تعرف ايش؟ الا تضرب zoom اخوي. يعني اللعبة يا جماعة هنا تضرب zoom كذا وتدور على الحمير، يعني قصدي هذيل. يعني الجماعة والله انا حتى ما عرفت وش جالس اقول انا بالضبط. توتر زايد قل لي. خلاص يا اخي. شوف ذا اللوحة، شوف ذا اللوحة. يمكن هنا يا وش؟ انا ما اعرف يا اخي مو تسوي. انا اقول لك بيطلع لنا تو واحد في الوجه. خلينا نفتح ذا الباب. نفتح باب؟ بغى تطلع؟ حلو. 200 متى يخلوك تطلع؟ الكورة، انزل الكورة. هذا صورة ثانية، صورة ثانية. حلو. وش؟ This is going to happen to you. حلو، منشار. ما شاء الله. منشار يا حبيبي. تسمع مو قصة تقول هذي. تسمع مو تقول. احلف. اقول لك ان اليوم ما تطلع منه. زين انا سمعت صوت ضربات قلب. اوه God damn it. قسم بالله مسخرة هذه. قول. كيف السالفة؟ نروح له وش؟ كيف تروح له؟ عقب مو نسوي؟ يقول لك ولا تلقوا بانفسكم الا التهلكة. لا. قرب قرب. يلا لا خلاص. انت مستعد؟ والله تو شوف بيطلع فلوقه. ها؟ شوف بيطلع فلوقه. تضرب zoom بعد. لا. ايه كرسي. اخ يا وين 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 وين. اقول لك باغينا نشوف هناك، متاكد انا لازم نروح نشوف هذا المراية. والله العظيم بيطلع شيء في وجهي. لحظة لحظة. Okay مو صح؟ lag طبق ما اقدر اتحرك. نوبنا نوبنا هذه مسكتنا منها من رقبة ترى. اقول لك صدقني. تو وش نسوي؟ سكر light يمكن. ماشي. لا حول ولا قوة الا بالله. لحظة لحظة، لا تشوف ورا. لا تشوف ورا؟ ايه. وين اشوف؟ والله العظيم. خلاص خلاص. إيه فتح الباب، فتح الباب. ايه فتح الباب خلاص. الامور طيبة. الامور طيبة. الامور طيبة؟ ايه لا لا ما طيبة حبيبي. Oh my God، كيف الهبة؟ اقول ليش؟ ما ايش كذاك. شفت كيف شكلك الطفل؟ ما هو ذا الطفل بقاتل. هو ذا. تعال يا حبيبي. اقول لك. Where is your mothers؟ سلامات. مالكم؟ وين ام هذا؟ ام فيك ترى واقفة قدامك. يا اخي هذا وش؟ مسوي لنا حروز. نعم منه. حبيبي هذه البداية فقط. البداية. بشرتني. شوف يا الله يا انا وين؟ سؤال في PT ما باغين. هذا نفس نظام PT لا؟ بالضبط. زين كيف تو ندور مفتاح؟ يا كيف ما يتفتح؟ يفتح يفتح يفتح؟ اسحب اسحب. ماشي فايدة. احاول احاول افتح. لحظة اسحب. مو نسوي. والله العظيم انا احس انه في شيء بيطلع لنا في ذا المكان. ايوه خليك كذاك خليك كذاك. في شيء فتح، في شيء فتح. الباب؟ ماشي يا اخي. هذا ال drawer الكبير، ال drawer الكبير. ما طاح؟ لا ما طايب ذا. شو هذا الديسل؟ هذا ايش؟ شوف الكرسي تقدر تستفيد منه بشيء؟ ماشي يا اخي. الكرسي الاحمر هذا. هاي هو. حلو. هذا حرف ولا ايش اللي هنا؟ تقريبا. لحظة، بسوي zoom. سو zoom بارك. شكلك ما مركز، احسك ما مركز. ايوه، ما في شيء. bro، رجع مكانه. زين. رجع مكانه بسرعه. okay، خلاص رجعت. رجع مكانه. رجعته. ما في ليش احساس يقولنا في حيوان معانا في الغرفه. وي هي هنا، يسار يسار. ايه، مو صار هنا. اللي في الصوره، لا. Okay، تو فهمت. تو فهمت. ايوه، تو فهمت. ليش استيعاب؟ كذاك والله العظيم جاي السالفه. اقول لك اني سمعت صوت drop. Okay، left mouse. حلو. سمعت، بطل الباب تقريبا. سمعت. Left mouse، مو ما مشكله، الامور طيبه ان شاء الله. Right mouse. السالفه فيه open the door with the key. ايوه، رجع. وين ال key؟ Okay. اها. One momento. هذا ال box من وين جاي بالضبط؟ يا اخوان، DHL وين؟ DHL وين؟ كيف السالفه؟ لا لا، ما باغينا يا اخوي. وين ال key؟ وين ال key؟ ال key الله يسلمك اتوقع هنا تحت. انا اتوقع انه لازم ندور ال key. ايوه. طبعا هذه اللعبه ما سهله. Okay. سمعت صوت الباب. ايوه. سمعت صوت الباب. علامات هو استفهام. مكتوب لك box from the previous owner. ايوه. يعني هذا اتوقع في بلاوي اللي صار في البيت. بالضبط، هو. Okay. تعال يا حبيبي، ماشي. هو ذا، هو ذا. Serious. تو هذا لا العيله. لا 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 لا، بغى اسوي zoom انا، خليني. ليش تسوي zoom؟ انا ما عجبني شكل هذا، لحظه شوي. تو هم ذيل العيله؟ ايوه. عباره عن وش؟ ام واب هذا وطفل. الام وهذا الطفل، والثاني ذاك عدو الاب اللي ما عنده شعر. حلو، تساقط ظاهر. زين. زين، okay. حلو، موسيقى حلوين، نحب الموسيقى. ضبطتك حبيبي، ضبطتك انا. كيف؟ استمر الاغنيه، ايش رايك؟ انا اريد اطلع من البيت تو. Okay، البيت انقلب اشجار واخبار. ايوه، لحظه. من وين تقدر تقرا هذا المنتف؟ Search for cult members are underway. ما فهمت، لكن ما مشكلة. هذا ايش؟ شوف الصورة، شوف الصورة. تعالي. Okay. هذه الجدة. الجدة. Okay. ما شاء الله، صراحة عائلة لطيفة. لطيفة جدا. والله العظيم انا اقول احساسي تبي يطلع لنا حد فوق هيش. هوب هوب هوب. لحظة لحظة. وش هو؟ من وش؟ ذيلا؟ هذول هم ال gangster. لحظة. Okay. اتوقع نحن الحين صرنا شرطة ولا شيء. هذا اسمه الكرسي من هنا طلع؟ ليش ما كان في كرسي؟ لا. حلو. يعني شوف، انا اللي فهمته انك انت لازم تدور وتشوف الاشياء عشان في اشياء بتطلع. بالضبط. فركز شويه. هذا الكمه كيف؟ هذا الكمه ما طاع. ما طاع. Okay، هذا الموسيقى؟ لحظه لحظه. هذا الصوره قليله كان. ايوه. Okay، كأنه صداع. كأنه صداع مسكين. اعطوه بنادول. صداع فيه واضح، الصداع ما اختصاصي. اللي بعده. يا اخوان طلعونا يا اخي، طلعونا من ذي الغرفه. لا لحظه لحظه، لازم يكون عندك صبر. ايوه، الساعه 2:25. ما شاء الله. فقرا يعني تبي يطلع قني وراك. لحظه، خليك مركز خليك مركز. ما ينفع كذا. شوف الصوره الكبيره هذا، شوف الصوره. ايوه شوف، طلع صورته، ركز عليها. موناليزا؟ لا، ركز على الصور هذا تبي يطلع. ايوه هو هذا. صليب. ما شاء الله. صليب معناته انت ما تطلع اليوم من هنا. لكن لا لا، الامور طيبه. دور مفتاح في ذا الشجره، دور مفتاح في ذا الشجره. Drawer، شوف ال drawer. افتح يا حبيبي. ايوه تعال تعال، افتح افتح. اوه. من طراز ال old school هذا. نعم. يعني هذا طلقه واحدة، لا تقول لي Warzone، لا تقول لي مسمى، ها تبدا تسحك تحت. Alright. Okay. This is what I'm talking about. خريطة Warzone هنا. Please, why you mind it? افتح يا حبيبي. Open the door. تعال. الخطك ذاك يعني. وهذا انت من ذا؟ هذا المجني عليه. ما شاء الله. حسيتك ما فاهم. ابدا. الامور طيبة. لا لا، وين نحن ما خلصنا من الغرفة. يا حبيبي يا اخي افتح يا اخي، افتح الباب. لحظة لحظة، اكيد في سالفة في هذا المخطط، ارجع ورا. ايوه شوف هنا. تتوقع؟ اتوقع هنا في، ايوه. هذا ايش سالفته؟ ايصالي ايصالي. ماش فايدة. ماشي ايصالي. اقول لك شكل هذا الصورة السالفة هذا موناليزا. شوف ذا اللوحة ابو هنا. اوف، تتوقع في شيء؟ شوف التليفون، تليفون. ايوه ما قلبنا هذا. شوف التليفون ما يرن؟ ما يرن، ما يرن التلفون. ايش صار؟ ويش؟ ايش صار؟ شوف يمين، شوف يمين. اقول لك والله قسم بالله. شوف شوف الصليفه، شوف الصليفه. وش يسوي؟ شكلنا ندخل. افتح يا حبيبي. ركز. قسم بالله بيطلع لنا شيء. انا حاس والله. ايه صور نزلوهن. يا تعال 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 تعال. وش هذا؟ Bill and ماتيدا's wedding. Wedding. Okay حلو، يعني تزوجوا واخيرا. Okay زين. يا حبوب، وش هذا؟ حبوب. Okay الحبوب اللي لعبتين فيهم. هذا اللزوم نبلغ الشيخ بالسالفة. ايه okay كيف السالفة؟ ايش نسوي الحين؟ هذا شيء صورة. هذول كنا الناس حقيقيين ولا؟ ايه يا اخي. هو بيل وماتيدا وكاتا جريس ونيل March 1986. Yep رجع مكانه. رجع؟ انا بديت اسمع صوت يا جماعة. لحظة لحظة، خلينا نفتح الباب مرة ثانية. ينسحب ينسحب. ايه هذا لحظة لحظة، بكسر الباب. لحظة. لا ما يتكسر. اوي هذه هذه خلاص. ضافع الكرسي كيف؟ الكرسي من نومه. الكرسي ما كان كذا. يا جماعة اللي فهمته من اللعبة انه يبغيوك يعني تنشغل في حاجة عشان يصير حاجة ثانية تماما. والله. لحظة خلينا نفتح هذا الدرج. بص حضرتك ما عليك غير اتصال بينا 0 على 13 ونين. ليش كذا؟ قسم بالله ما خليش. ما يتنفس كذا يا اخوي. Excuse me؟ احلب بس. وين ال torch؟ وين ال torch؟ وين ال torch؟ ماشي. مو صار في الغرفة اخوي، مو صار له. مو صار للغرفة. صبر. طالعين. احلف بس، احلف ما يا اخي ايش هذا؟ Bro هذا يا اخي، هذا وجهي يا اخي، كنا وجه. مو وجه، مو شوف هذاك اليدين اللي كنا مسمى. مو صار له صورة. اخوي حد شوف في كرك له. والله العظيم انا حاسس ان حد معانا في الغرفة. هذا شيء صورة. Okay في حد معانا في الغرفة. ايه By the way، by the way ما اريد اشوف. لحظة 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 لحظة. 3 2 1. شوف الصورة. لا. هذه الصورة، هذا الكتاب. ايه خلك، شوف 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 على الكتاب كنا وقف. أبوي. الدرج. هذا الشمعة كيف؟ يا اخي قسم بالله ما تسكت تراها. وش تريد في حياتي هذه؟ وش تريد في حياتي؟ Hebu toka kidogo. ايه يا اخي طلعينا يا اخي. هذا ال X، هذا ال X، هذا ال X. ايه هذا الصليب. هنا تبي طلع. لحظة لا يا اخي، ورانا ذي، ورانا. وين؟ احس كأنه صوتي يا اخي يجي من ورا. لحظة لحظة، خليه خليه كذا. والله يا اخي حد ورانا. افتح يا حبيبي، ارجوش طلعينا please. في شيء نحن ما سويناه. ايه اتوقع لازم ناخذ خذ صليب واحد، صليب واحد. هذا تكلمني قال لك اصبر ترى. No انا قال لك انك ما شفت كاتب حاطم. هذا شوف شو هذا اللي، هذا الصورة؟ هذا؟ لا اللي تحته. اللي تحته؟ زين اكتوبر 1994. هذه مو باية قسم بالله. شفتينا ترى الباب. مو تتوقع مو كذا. انا اتوقع كان فيها ثلاث صور. ممكن هنا؟ يا ساتر. ما في شيء. ايه ايه لحظة لحظة. كذاك السالفة. طلع مو؟ تنفخ. تنفخ تنفخ بس. انفخ يا حبيبي، انفخ لان عيد ميلادك قرب. عيد ميلادك قرب. صدقني بعدنا ما بدينا ترى. Okay okay، وش ذا الغرفة الغريبة؟ انزين مو نسوي؟ انفخ. انفخ. مو نسوي هنا. Okay البصمات، نشوف البصمات كيف سالفة البصمات. Okay Okay، هذا عكس. ايوه كذا رايح. ايوه احلم بس. انا بديت اتوتر قسما بالله. لعبة ترفع الضغط. Okay حلوين. بديت تمشي snake. لا مو بعرف. يا عزيزي اللي جالس Look وين اشوف؟ لا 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 يا اخي. My God. يا خوز خوف. لحظة لحظة ابطل هذا المسمار. لا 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 مو تبطل. يا ساتر. بالله لا حول ولا قوة الا بالله. مو صار المدينة تو، مو صار لنا. وش صار؟ ضحايا وش؟ ضحايا ذي؟ لا لا البر ما ضحايا، كبش العيد ذا. هاي هذيل احياء على فكرة. اوه يا صراصير، صراصير. ايه لحظة بيحاولوا يفهموك شيء. صرصور مفيد جدا. هذيل مو سالفتهم اخوي. مو سالفتهم. هذا يقول لك look up. لا يا صراصير. انفخ عليهم، انفخ عليهم. ايش الحل؟ اوه سمعت صوت. وين؟ Okay لحظة لحظة، يمكن هذا الدبدوب؟ هذا الدبدوب من هذاك الطفل لا؟ بالضبط. اتوقع السالفة هنا موجودة. وش مكتوب هنا؟ Look. Look وين؟ Okay بشوفه. Look. لا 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 ما تتهور، ما تتهور. لحظة خلينا نسوي zoom. ما تسوي له zoom، ما تسوي له zoom. حاول تسأل حد. Excuse me, can you help me please? ايوه وش قال؟ قال غيب عني. اي وش هذا؟ Okay. لا حول الله. شوف فوق، شوف فوق، يمكن الحل فوق موجود. هنا يمكن. مو احنا. هذول كيف متعلقين؟ هذا كيف متعلقين في الهواء ايش؟ لا اظن شيء ولا. انا اقول لك هنا الحل في ذا الصراصير. يا حبايبي كيف السالفة؟ ما يصير كذاك يا اخي، ما يصير. شوف ذا الصراصير يتحركوا معانا لا bro. والله؟ والله. شوف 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 على الصراصير، شوف شوف. يعني يا اخي ما اعرف كيف. Okay. فهمتك. فهمت لا؟ فهمتك. زين لكن بعد لا. Okay فهمت. السالفة يريدوك تفتح. السالفة zoom. كل السالفة لازم تسوي zoom بس. لازم ندحر عيونش. افتح zoom يا حبيبي. افتح ال zoom ده. الله اكبر. Hello Ladies and gentlemen, welcome to Resident Blues. Okay. ورا. نرجع ورا يا حبيبي. على فكرة سكروا الباب نرجع. على فكرة الغرفة اللي نحن طلعنا منها ايوه هي الغرفة المقدسة اللي فيها 1000 صليب. بشرتنا ما شاء الله عليك. والحين نحن طالعين في البيت اللي ما فيه ولا صليب. الجلسة هنا. الجلسة هنا يا اخوان. والله لا اقول لك لا bro، شوف شوف ورا. يا خلينا نفتح هذا الباب. افتح. اتوقع دائما الافلام رعب يا سادة الباب اللون الاحمر هو اللي فيه العيد. طبعا ما نريد ندخل هنا. شوف هنا يسار. لحظة لحظة لحظة. هذا كله حبوب اخوي وش كان يتعاطى هذا؟ كوكيز بعده. كأنه كيت كات؟ كأنه. Okay يلا. ما عليه. يعني وين نروح؟ سيده. سيده. Hello. وش مكتوب؟ Okay. Better get a flash better before. Okay. وين فلاش؟ وين في الدرج، في الدرج. ايه صحيح. هذا الدرج كان. ما طايح يفتح. هذا ايش؟ مو ذا. هو ما طايح. يا ما طاح هو اللي لحظات شوي لحظات. يا اخوان هنا الفلاش. هو هذا. اها حلو فهمنا. يلا واضح. جاهز؟ واضح. Let's go. لحظة bro. بنروح في الظلام. خلاص هم طيبة ان شاء الله. عندنا ذا ال flashlight. الامور طيبة. Okay. اقول لك تمشي كذا. يا خليك ذاك. شوف يسار. انت جالسة تلعب لولو هي؟ اسمع اسمع الصوت. لحظة شوف. لحظة يا حبيبتي فتح الباب شوي. فتح الباب. شوف يمين. ايوه شوف هنا. دور على الصور. كرسي. هذا الكرسي قسم بالله يعني اقرك. لحظة حاطي لك شيء ترى. لحظة اكل. ها؟ اكل حبل. Okay مو عشان تموت له يعني تنتحر يعني. بالضبط. هي تساعدك ترى. ما شاء الله عليك. اقل ايش؟ لحظة شوي. لحظة والله العظيم لا ترجع. في حد اظهر راسه. لا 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 نسختنا bro. Joke. Okay هذه مو جالسة تسوي. لحظة في box. تبكي يا ساتر. وش فيش؟ كلميني انا هنا موجود. كلميني. وش كلميني؟ لا لحظة خلينا نكلمها نتفاهم. انا وش سويت ليش؟ Bro سكتت. لف يسار. لف يسار نرجع ورا. اقول لك بدي يكلمهم. لا مو بالك. Okay وين الكرسي؟ في صوت يا ساده. اها والله العظيم من اخيس الشعور انك ترجع reverse. صوت سينكي. ولا بوشينكي ولا يسموه ذا؟ هذا ما سينكي يا اخوي. هنا موجودة. خليك لحظة لا تروح. هي موجودة في حمام. هي موجودة في الحمام ترى. اقل شيء لحظة. شوف ورا. لحظة. شوف ورا فتحت light. والله العظيم فتح ورا. حلو. شوف ايش حطت لنا. ما شاء الله عليها. بعد شو كذاك السالفة. Okay تريد zoom. ايوه ما اقدر اشيلها لكن. لا تقدر، بس العدسة لازم. ايوه. Okay. Okay، تو هي هذه عام 1991 بدأت تكبر ترى. Okay، الحين وش منا بالضبط؟ كانت مهندسه ذي ما شاء الله عليها. لا، يا دوبك تحل رياضيات. Okay، alright، حلو. يا ساتر، الشعوذة يا ساده. قسم بالله. انا اقول نكمل بكره. كيف شباب؟ نكمل ولا؟ انا اقول نكمل بكره. نكمل بكره. انا افضل. يلا نكمل بكره. الى هنا يا جماعة الخير انهي حلقتي لهذا اليوم. اتمنى ان عجبك هذا الفيديو، اضغط like و share و subscribe. الى ان نلتقي في فيديوهات ثانية، سلام. How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap.